ده حمام. في ايه؟ انت هليز دي اللي احنا دخلناها يا شباب. مش دي يا جدعان، الارض دي ما تقفش عليها. الناس فين؟ طبعا مكتوب عليه ايه؟ بار كرب. ايه ده؟ ايه ده الكفر هنا؟ لا الكرب لا. السلام عليكم. شوف حالف. انت بتعرف في حد معاه حاجه ننور بيها عشان انا مش شايف يا شباب.